اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا رحيم.